السلام عليكم الاخوان، كي دايرين بخير؟ اليوم جيت وجبت لكم واحد الفيديو جديد اللي واحد الحاله نعتبروها حنايا ماشي فيديو، هذا بحال النداء. واحد الحاله انسانيه، واحد الاخ معانا سميتو محمد ياسين. المهم جا من لا فرونس، بغى يتعرف على دارو، لقى لادريس مبدله، ما لقى حتى شي واحد. استغليت هاد الفيديو هذا باش ننشر معاكم ونبارطاجيو هاد الفيديو هذا، على الله يوصل شي واحد كيعرفو ولا فايت من لا فامي ديالو ولا هادي اللي يتعرف عليه باش يجي. وغنخلي لكم كاع لي ديتاي ديالو، النيميرو، التليفون، كلشي غنخليه لكم هنايا في تكلم اخي محمد. Salam alaikum, bonjour, je m'appelle Mohamed Yassine Moumen. Ma mère elle est décédée à l'âge de 5 ans, je suis à l'âge de 5 ans et tout. Après mon père il s'est remarié, avec une autre femme. J'étais isolé pendant longtemps, c'est-à-dire même s'il a eu des enfants, ou avec sa nouvelle femme, etc. Mais j'étais isolé, j'étais emprisonné, je ne pouvais pas sortir, etc. À un moment donné, comme ça il a financé mes études, c'est-à-dire les études de j'ai passé le concours, de classe préparatoire. J'ai intégré une grande école de commerce en France. En France, j'ai continué avec les études de après, mon père il pouvait pas continuer à financer mes études, donc ما قدرش يكمل الخلاص ديال parce que l'école elle était chère ولا عيباش هذه. Donc je suis retourné ici au Maroc pour intégrer la famille diallo qui تبارك الله il a des enfants des enfants mais ils ont déménagé. J'ai pas d'informations سولت العساس ديال la maison d'enfance ديالي فين كنا ساكنين داكشي ما عندوش لادريس. الله يرحم ليه الوالدين العساس وسوا لي فوازان حتى الجيران اللي كانوا ساكنين تماك، اللي كانوا ساكنين في لا ميزون دونفونس كي ستروفا تما عاونوني، عطاوني ما ناكل، عطاوني دي فيتمون، الله يجازيهم بخير. Un certain Yassine, d'ailleurs je lui passe le coucou par ici, un certain Hassan Lassas, un certain des personnes juste pour avoir le nécessaire parce que quand j'ai le beurre ou la maison d'enfance فين كنت عايش ما فيها والو، ما فيها الحيوطه، ما كذبش عليك فيها الحيوطه. ils ont tout. شنو هو النداء ديالك دابا في هاد النداء ديالي بغيتي c'est retrouver mon père. على ما سمعت il habite à Salé el Jadida avec sa femme. Il habite à Salé Jadida avec sa femme et ses enfants. Et là, je me retrouve dans la rue. Je me retrouve dans la rue parce que j'ai pas de quoi manger. Et mon état de santé, الحالة ديالي الصحية صعيبة بزاف parce que كاين البرد وتنتمشى بزاف و je peux pas trop ou je prends pas le transport حيت ما عنديش باش نخلص لو ترونسبور ان كومان. ومن التربية شنو ديالي الاسم ديالو محمد مومن. الاسم ديالو محمد مومن. ومن التربية ديالي هذه جو فو لاجوتي سي كو العمل ديالو شنو تيخدم؟ العمل ديالو هو استاذ جامعي، هنايا في المغرب. عاونتني في لو ديبي واحد الخاله ديالي عاونتني، ولكن هي عندها دي زونغاجمون دي ريسبونسابيلتي على ليغار ديال بناتها وداكشي. دونك جي كومبري شوي سورتي وما عرفاش هي لادريس ديالو لا حتى واحد فيهم ما عارف لادريس ديالو. Et puis أنا je voulais juste trouver une solution معاه باسكو ما كانش مرحب بيا من طرف الزوج ديالو، أنايا تفهمت هذيك الوضعيه ديال ما مرحبش بالزوج ديالو. دونك قلبت على واحد لا سوليسيون، سوا يمكن له يعاوني فينانسمون ولا بور كونتينيو لي زيتود ولا بور تروفي ان ترافاي ولا شي حاجه بحال هكا. il me répond pas. j'ai demandé لواحد لا بريغاد في الكوميساريا يعيطوا لي وداكشي، عيطوا لي في لو تيليفون بطفي. j'ai demandé للعساس الله يجازيه بخير اللي عاوني، دايوغ اليوم هو اللي عطاني الليمون، سينون كان يمكن لي نموت، كان باسكو لو كور ديالي ما بقاش ياكل بزاف وحسيت به ضعيف بزاف. وسي عبد العزيز اللي هو اللي دابا تيدير هذا النداء وداكشي بلا بيه عبد المجيد اسمح لي عبد المجيد بلا بيه جو بونس كو دابا غادي نكون انايا كيما تنقولوا تحت الارض، باسكو عاوني عطاني ما ناكل وسي زامي تا هو الاصدقاء ديالو عطاوني هادشي اللي لابس دابا باسكو جافي tellement froid وداكشي. حاولت نمشي لوبيتال شيخ زايد وداكشي. ils m'ont dit c'est payant. ستاجير خصك تخلص وهادي. انا سحبني نورمالمون نجي تكون ان ايطا دورجونس اللي رجليك ما تقدرش تزيد ولا تا ايبر فرو ولا تا با مونجي، غادي يكون واحد النيه حسنه وداكشي.
والحمد لله واخا هما ما بغاوش هاد الناس سواء عبد المجيد سواء الاصدقاء ديالو عاونوني بالمينيموم. ولكن انا جو شيرش جوست ا retrouver mon père qui se trouve à سالي جديده كيما ندير كيما تنقولوا نسفيو الخواطري اون تروف اون سوليوشن جذريه. اي اوسي جوست افوار لو نيسيسير ستادير يكون عندي واحد لو نيسيسير باش نستابيليزي لا سيتوياسيون ديالي. يمكن ليا نطور من راسي، يمكن ليا نطور راسي ونرجع انسان، يمكن ليا نقوم براسي ونكون ريسبونسابل ومسؤول. باسكو الحياه في الزنقه ماشي حياه سهله. ما تعرفش غدا كيفاش غادي يكون، ما تعرفش شنو غادي تاكل، ما تعرفش فين تنعس، ما تعرفش واش غادي يجيك البرد ولا لا، ما تعرفش واش لو ديرونجمون. انا من التربيه ديال الوالديه ما تنقاش شي حاجه اللي ماشي ديالي. دونك ما عنديش حتى هذوك الافكار. خلي ليهم النيميرو التليفون ديالك، النيميرو هو يقولها لكم الاخوان. الله يجازيكم بخير اللي عرفوا واللي فايت شايفو ولا اللي من العائله ديالو ولا هادي اتصلوا ضروري. عرفتي راه كاين، عرفتي راه حاله يرثى زعما وحق الله. وفي هذا البرد هذا وهذا راه زعما راه هو. قول لهم النيميرو والله داريني صحيا، داريني عدامي بزاف داريني عدامي بزاف. جو سون كو بحال عندي واحد لانيمي وعندي واحد عندي بزاف ديال لي بروبليم انترن وتنحاول نتناسى. قول لهم النيميرو ديالك. دونك بالنسبه للنيميرو التليفون كوم مون تليفون مديشارجي دابا باسكو ما عنديش كما قلت لكم واحد لو ليو فين يمكن لي نشارجي ترونكيلمون داكشي. سي عبد المجيد غادي يحطو في لا ديسكريبسيون تحت لا فيديو في يوتيوب. غادي يكتب له نيميرو التليفون. يمكن لكم تساعدوني، ماشي ضروري تساعدوني ماديا، واخا قولوا لهم باش يعرفوا راك حيت ما حافظوش عندي اونغيستري. دونك اذا كان ممكن انا غادي نحطو في لا ديسكريبسيون ديال عبد المجيد. هذيك لا ديسكريبسيون تهبطوا في لا بارتي ديال المعلومات وداك الشيء تكون مكتوبه النيميرو التليفون. وماشي نيسيسيرمون تعاونوني ماديا. سي سي بوسيبل جوست ان ترافاي ولا شي حاجه ولا اون اوبسيون ولا شي حاجه ولا جوست ان دياغنوستيك ميديكال ستادير اناليز ديال الحاله ديالي الصحيه ولا شي حويجات سخان باش سا موتيف باش تعطيني لا موتيفاسيون سوبليمونتير بور كونتينيو. الله يرحم لكم الوالدين. هادشي اللي تنطلب. انتوما الاخوان سمعتوا شنو؟ ما باغي لا فلوس لا والو، مسكين باغي غير شي حاجه اللي خدمه، شي حاجه المهم اللي يعاونوا بها باش ما على الاقل كاع. هي النمره هذه انا نحطها لكم دابا، هو ما حافظهاش قال لك، غادي نحطها لكم في تحت غادي تشوفوها، واللي تيعرفوا يتصل به. السلام عليكم ورحمه الله.